بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. تخيل انك مش تيجي تاكل، شو تسوي؟ شو نسوي؟ انا اقول شو نسوي؟ نسوي بطاط تأليف الحين، بطاط ودياي. مش تيجي شاورما؟ نسوي نخترع لنا شاورما الحين. ما في شيء. وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير تولد الليل في النهار تولد النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. ذلك فضل المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن يتقوا منهم تقات ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله غفور رحيم. ونطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. تسوي بطاط بطاط ايه هذا بطاط لا لا خلينا ايه بطاط شوفوا الحركات بالفتحة والضمة دين دين دين. شوفوا الحركات بالفتحة والضمة دين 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 دين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. حطينا بضغط قصصناه، حطينا شوية خضرة، حطينا معاه ثوم. طبعا لقينا ما يجي شيء يعني فلفل شوي وايد فلفل بس نحط منه شوي. نحط بصل، حطينا بعد بصل مع البطاط. نسوي البطاط، حطينا خضرة. أصلاً الخضرة ما أدري هذا بقدونس وما شنو الثاني اللي ما يشتغل. المهم نحط ليمون شي خفيف كذي. ذكرت شنو عندي بعد ليمون شوية ملح. بعدين راح أوريكم حركة شلون. شوف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. حدهم شي خفيف. حطينا بطاطا بالعين. طبعا زيت الثوم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين. حبيب حبيب حبيب. أهم شيء ملح عشان أنا حلو. حط بصورة حل يقضي الحين دياي. سوي قصص دياي حق سندويش ستيك. سهل خضر، حتى الخضرة كلها خضرة بس. قصص دياي صدور تمشي قصص. حطها فوقها كذي. فوقها ونجيب بصلة. خذ اللي على الطاولة، ما تدري من البركة وين تلقاها. على الطاولة وجدت. سوى سلطة، سوى اللي تبيه. هذه البركة عيل لقمة فيها. ونجيب الملح ونجيب الفلفل. سلام. ونجيب البصل.
عنصر الليمون على الدجاج. دجاج حلال حلال حلال. هذا من شركة حلال، هدية حق المسلمين كلهم. الهدية المسلمين كلهم مطاعم اليوم جاي. اي صدق تحس تشوف يا رب خلق سبحانه شلون تلقى رزقك تعلم حياة ما شاء الله. أنا حطيت بصل وحطيت هذا، لا ننسى ندقق الدقيق، ندقق هذا. شوية يعني هذا شوف